Salam alaikum. L'Yoma va continuer le cours des statistiques. Aujourd'hui, on va faire l'ajustement linéaire. On chauffe les différentes méthodes pour faire le calcul nécessaire. Ok? Nous allons expliquer l'équation de l'ajustement linéaire ou l'équation linéaire. Il y a deux variables, variable y et variable x. La variable y, c'est la variable endogène. La variable, la variable à expliquer. La variable x, c'est la variable exogène, ou la variable explicative. Donc la variable x, c'est la variable y. Ok? On a comme des exemples. Maintenant, on a le revenu ou la consommation. C'est bon? Je vais vous dire. Ce qu'on est qui est à l'autre. Ou est-ce le revenu ou la consommation? Je connais qui est à l'autre. قد ما تزاد الرevenu غتزاد la consommation. نقص الرevenu غتنقص la consommation. ماشي العكس. ماشي تزاد الكونسوماسيون ديالي غيتزاد الرevenu ديالي. C'est bon. Donc la variable exogène في المثال ديالنا هو الرevenu. ولا variable endogène هو la consommation. Clair, c'est bon. Donc في الموديل ديالنا عندنا variable y باغي نفهموها. variable x اللي كتشرح ليا التغير ديال variable y. معايا كما قلت في ليكونومتري حنا ماشي في كور ديال الماركتينغ يعني il suffit pas de dire que le revenu agit sur la consommation لا هاد الكلمه ما عندها حتى معنى حنا بغينا نعرفوا كومبيان بشحال كيأثر الريفوني على الكونسوماسيون pour généraliser بشحال كتأثر x la variable exogène على الفاريابل اندوجين كنقلبوا على البارامتر كيسمى بارامتر دو لا بونت تعرفين كيعطيك التاثير ديال x بارابور ا معايا واخا حنا في المثال ديالنا كاين الناس اللي ما عندهمش ريفوني الناس اللي كيقراو ما عندهمش ريفوني مي كيكونسوميو يعني كاينه اون كونستانت لا علاقه لها بالريفوني فاريابل انديبوندون كونستانت ما عندها علاقه بالفاريابل اكزوجين كيما عطيتكم مثال ديال الريفوني والكونسوماسيون كاين مثال اخر ديما كنعطيه هو لونغري والبلي لونغري هو السماد دونك شكون اللي كيأثر على الاخر لونغري السماد كيأثر ليا على البرودكسيون ديالي ديال البلي معايا دونك الفاريابل اكزوجين ديالنا هو لونغري السماد ولكن واخا ما نحطش السماد تخيلوا معايا ما حطيت لا سماد لا حطيت غير البلي وصبات الشتا واش ما غينوضش غادي ينوض دونك كاين تاثير اخر خارجي اون فاريابل كونستانت متفقين نعطيكم واحد الطابلو يعني نخدموا عليه ونشوفوا من بعد لي ديفيرونت ميثود اللي غنستعمل معايا واخا عندي طابلو فيه دو فاريابل اكس y فاريابل اكس revenu كما قلنا variable y la consommation. أول حاجة كنرسمو ce qu'on appelle nuage de points. nuage de points كنلاقي فيها الفاريابل x مع الفاريابل y. مثلا هاد البوان كيفاش حطيناه عندي x 4 y 16 دونك تلاقي ديالهم عندنا دو بوان. الثانية 5 مع 15 اكسيتيرا اكسيتيرا. شوف من خلال الشكل شنو لاحظتوا؟ عندي اون ريلاسيون ديكروسونت. هذا كيعني ان داك ا اللي غادي نلقاوه غيخرج نيجاتيف عنده تاثير انفيرس بارابور على الفاريابل y. سي بون درنا اون انتروداكسيون دابا نمشيو نشوفوا لي ديفيرونت ميثود. دابا اول ميثود دي بوان مويان كاينه ميثود دي بوان اكستريم غنشوفوها ساهله غنشوفوا ميثود دي بوان مويان او كتسمى ميثود دو ماير. في لا ميثود دي بوان مويان او ميثود دو ماير كنقسموا لي دون ديالي اون دو جروب. في المثال ديالنا غناخذ دو جروب في اكس ودو جروب في ايكغيك. مثلا الجروب الاولاني ياخذ من 4 5 6 ها هو نسميو اكس 1 4 5 6. الجروب الثاني ديال الاكس هو 7 8 9 نسميو اكس 2 7 8 9. نمشيو لايكغيك نفس اللوجيك نقسمو الجروب الاولاني 16 15 14 16 15 14 سميناهم هذا جروب 1 يعني في اكس 1 ايكغيك 1. نمشي نكمل الجروب 2 y2 ديالو 13.5 12.5 10 معايا شنو كندير كنحسب لا موين ديال كل جروب. مثلا نمشي للاكس 1 الا بغيت لا موين ديالها هي 4 بلس 5 بلس 6 مقسوم على 3 عطيني 3 دوني عطاتني 5. نمشي لاي 1 الموين ديالها 16 بلس 15 بلس 14 مقسوم على 3 عطاتني 15. نفس القضيه x2 7 plus 8 plus 9 divisé par 3 8 y2 13.5 12.5 10 divisé par 3 هي 12. سي بون وكناخذ عندنا لي دوني ديالي على الشكل ديال ليكواسيون ديالي ما نساوش ليكواسيون y est égal à x plus b. نمشي للجروب الاولاني شنو هو y لا موين ديالنا هنا في y هي 15 ها هي عطيتها 15 معايا a و b كنقلب عليهم جاهل مي شنو هو x1 لا موين ديالو هي 5 هاني درتها 5 صافقين. نفس القضيه نمشي للجروب 2
y ديالو la moyenne هي 12 انا حطيتها x2 la moyenne ديالو هي 8 انا حطيتها متفقين دونك عوضت في ليكواسيون ديالي هنايا لي بوين موين ديال كل جروب شنو درت هذه سميتها واحد هذه سميتها جوج ديروا كيما بغيتو غنحل هذا النظام هذا انا درت جوج ناقص واحد يعني هذه البارتي هذه ناقص هذه البارتي 12 moins 15 moins 3 8a moins 5a هي 3a b moins b 7 سي بون الا بغيت نجبد a من هنايا عندي 3a est égal à moins 3 دونك اشنو كتساوي moins 3 divisé par 3 هي moins 1 صافي من لقيت a يمكن لي دابا نعوض في ليكواسيون الاولانيه او الثانيه باش نلقى ب مثلا نعوض في الاولانيه ب شنو كتساوي هي 15 est égal à لقيتها هي moins 1 fois 5 ها هي moins 1 fois 5 بلس b باش كتساوي moins 5 جيبها جهه اخرى تولي 20 سي بون سوا تعوض هنا او هنا عطاك نفس الريزلت في الاخر كتبت ليكواسيون ديالي y est égal à moins 1 بلس 20 باقي ناقل الشكل في الاول قلت لكم يخرج ا نيجاتيف تاثير نيجاتيف معايا الا بغيتو كاع تكومونتيو lorsque سمحوا لي هنا نسيت واحد الاكس ديالي هنا lorsque x augmente d'une unité y diminue d'une unité سي بون متفقين شو دابا نشوفوا الميثود اللي كتهمنا اكثر ميثود دي موندغو كاري اوردينير نشوفوا دابا الميثود الاخيره ميثود دي موندغو كاري اوردينير سي بون غتلقاو فيديو في ليكونوميتري فيديو نيميرو 1 فيديو نيميرو 2 باش تفهموا اكثر الميثود ديال الموندغو كاري اوردينير اوكي شو معايا مزيان خدمت على دوني جداد عندي اكس اي و اي شرحنا اكس اي شرحنا شنو هي اي سي بون هنا عندي الصوم ديال اكس اي المجموع ديالهم هنا المجموع ديال اي واخا باش نلقى ا و ب بالميثود ديال الموندغو كاري اوردينير عندي سي فو فولي دو ميثود الميثود الاولانيه كتسمى ميثود دي زيكار شنو كندير الصوم ديال اكس اي موان اكس بار y اي موان y بار على الصوم ديال اكس اي موان اكس بار او كار هاد الميثود استعملتها في الفيديو الاولانيه والثانيه ديال ليكونومتري شوفوها مزيان باش تفهموها نستعملوا ميثود جديده ديالها ميثود ديفلوبي ماشي جديده غير من خلال الميثود كندوزو الميثود الثانيه شنو هي الصوم ديال اكس اي فوا y موان ان اكس بار y بار على الصوم ديال اكس اي او كاري موان ان اكس بار او كاري كلير سي بون واخا شنو خاصني انايا خاصني المجموع ديال اكس اي فوا y اي غنمشي لي دون ديالي غندير اكس اي فوا y اي 2 فوا 7 14 4 فوا 10 40 اكسيتيرا اكسيتيرا انا باغي المجموع ديالهم الصوم ها هي الصوم ديال اكس y اي راه هي 796 موان ان شنو هي ان هو النومبر ديال المعطيات عدد المعطيات ديالي عندنا 1 2 3 4 5 6 نومبر دوبسيرفاسيون هنا عندي ان est égal à 6 هي ان est égal à 6 فوا اكس بار اكس بار هي لا موين دي اكس نعاود ندير لكم رابيل كومون كالكول لا موين اكس بار كتساوي السوم ديال اكس اي سور ان في المثال ديال المجموع هو 42 ديفيزي بار ان اللي هي 6 دونك اكس بار كتساوي 7 دونك اكس بار ديالي ها هي 7 فوا y بار y بار نفس اللوجيك السوم ديال y اي سور ان 93 divisé par L اللي هي 6 هي 15,5 ها هي 15,5 divisé par somme ديال x اي او كاري شنو نبدا شنو كنقول ماشي كنجمع x اي ورفع او كاري لا somme ديال x اي او كاري يعني x اي الاولى او كاري 2 على بويسونس 2 هي 4 4 على بويسونس 2 هي 16 6 على بويسونس 2 36 اكسيتيرا اكسيتيرا وكنجمع على السوم ديالهم دونك السوم ديال x اي او كاري راه هي المجموع ديال x اي او كاري هي 370 موان ان قلنا هي 6 فوا اكس بار او كاري اكس بار خرجت لنا 6 7 رفع او كاري يعني 7 او كاري حسبنا لقينا اي تيغال 1.9 يعني عنده تاثير بوزيتيف بارابور ا y باش نلقى بي بالميثود ديال الموندغو كاري اوردينير سي تري فاسيل بي كتساوي y بار يعني لا موين دي y موان ا اللي لقينا اكس بار اتونسيون يقدر يخرج لنا ا نيجاتيف كيما شفنا في الميثود ديال مايير دونك y بار هي 15.5 حسبناها ديجا موان A déjà حسبنا 1,9 fois 7 donc est égal à 2,1 في الآخر نكتب l'équation ديالي c'est bon donc في هاد الفيديو دا شفنا comment traiter le problème de l'ajustement linéaire شفنا دو méthode ديال البوان موين مايير méthode ديال موندغو كاري اوردينير قلت لكم كاينه méthode أخرى سميتها méthode des points extrêmes sinon عندنا سيت فيه لي cours les résumés correction des examens fsjusfacile.com غيكون في الديسكريبشن. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de nous suivre sur notre page Facebook et sur notre chaîne YouTube Café